هندسة، لو أنا عندي أوفلاين بيزنس زي شركة أو معرض، إيه لازمته يكون عندي ويب سايت؟ طيب ايه لازمته ان انت تشتغل على النت عموما، صح كده؟ صح. طيب اول حاجه لازم تبقى فاهمها ايه الفرق ما بين ان انت تاخد لوكيشن مثلا في عباس العقاد او تاخد لوكيشن في حاره في المدريه. انت هنا بتعتمد على كم الترافيك اللي موجود في الحته ديت، وكم الناس اللي عندهم النيد للخدمه بتاعتك، وسهوله اللوكيشن في ان هم يجوا لك فتحقق مبيعات اكتر، صح؟ صح. طيب احنا النهارده هل يعقل ان انا لو موجود في شارع عباس العقاد هبيع لحد ما عداش من شارع عباس العقاد اساسا؟ لا. لازم ابيع للناس اللي عدت هناك والناس اللي قررت ان هي تخش محلي. فانت هنا نسبه الترافيك بتاعتك محدوده. لكن لما بتشتغل على النت سواء من خلال ويب سايت، من خلال دعايه على الفيسبوك، ايا كان الاداه اللي انت تستخدمها، انت تقدر توصل لكل واحد في مصر وبره مصر كمان. فهنا انت بتحقق عدد ترافيك اعلى بكتير جدا بتكلفه اقل. لو حسبتها كلوكيشن في عباس العقاد او في اي مكان عليه ترافيك عالي، هتلاقي ان هو تكلفته اعلى بكتير قوي من ان انت تشتغل من على النت. ما بقولكش ان انت ما تستخدمش الاوفلاين في ان انت تبقى فاتح مقر ليك خالص، انا اقصد ان انت تقدر تدعم مبيعاتك بصوره اكبر بزياده جدا بتكلفه اقل قوي، اقل من تكلفه اللوكيشن، من خلال ان انت تشتغل على النت. لو عايز تعرف ازاي تقدر تشتغل على النت، احنا عندنا طرق كتير جدا. شرفنا في ايجيبت كود، اشرح لنا البيزنس بتاعك، نقدر نقول لك افضل بلان ليك ايه وباقل تكلفه ايه.